بيكم في كلام إلهام. كلنا بنمر بأوقات صعبة بنحس فيها ان احنا ممكن يكون عندنا شوية مشاكل نفسية، متضايقين، مش قادرين نشوف حد ولا نتعامل مع الحياة عامة يعني. ده كله عادي، لكن احيانا الموضوع بيزيد وبيدخل في مرحلة الاكتئاب. وممكن يكون حد من اللي بيسمعوني دلوقتي مر بالمرحلة دي، وكلنا عندنا اصحاب طبعا، واكيد في حياتنا شفنا واحد مر بمرحلة الاكتئاب دي، وبنبقى مش عارفين نتعامل معاه ازاي. ايه هو التصرف الصح اللي نعمله بحيث ان احنا نحاول نخرجه من الحالة اللي هو فيها دي ونرجعه عادي وطبيعي تاني. لو انتوا فعلا بتحسوا ان انتوا عاوزين تقفوا جنب الناس اللي يهموكوا وتحاولوا تساعدوهم وتشدوهم من الحالة اللي هم فيها دي، في 4 حاجات هقولها دلوقتي اعملوها هتحاولوا بيها تساعدوا الشخص اللي قدامكم. اول حاجة، ما تحاولش خالص تديله نصايح في اي موضوع هو بيفتحه او بيحكي عنه، او هو كان سبب الازمة بتاعته اللي مدخلاه في حالة الاكتئاب دي. هو في المرحلة دي مش عاوز نصايح، ولا عاوز الناس تقوله اعمل كذا وما تعملش كذا، مش عايز كده خالص. ما تعرفوش بس ان انتوا مجرد ان انتوا تسمعوه وهو بيتكلم ده ممكن يغير حاله قد ايه، ويخليه يطلع كل اللي جواه ويبتدي هو بنفسه يدور على حلول لمشكلته. في الحالة دي بنسكت خالص وبنخلي اللي قدامنا يطلع كل اللي جواه، ده هيريحه اكتر، وهو بنفسه هيحاول يوصل لحل مشكلته. بالرغم من ان انتوا بتكونوا عاوزين تساعدوا وان انتوا تحاولوا تقدموا له حلول، لان انتوا شايفين ان ده الصح وان هو اللي بيعمله ده هو اللي غلط. غلط جدا ان احنا نحسس اللي قدامنا بالاحساس ده، وان هو مش عارف يتصرف في حياته، وان انتوا المفروض تقدموا له حلول على المشاكل اللي بيمر بيها، لان هو يا حرام مش قادر يوصل للحل ده. كده احنا بنزود الحالة اللي هو داخل فيها اصلا وبنحسسه اكتر بالعجز. نعملش كده خالص، نسمع فقط. تقدروش تتخيلوا قوة تأثير ان انت بس تسمع عليه عامل ازاي، وان هو يحكي ويطلع كل اللي جواه ويحس ان هو ارتاح، زي البالونة المنفوخة بتفضي كل الهواء اللي جواها ويبقى ريلاكس كده. كده انتوا ساعدتوا فعلا. 2، لازم نحاول نفهم ان الشخص اللي في الحالة دي ما بيبقاش عنده قدرة لان هو يتواصل مع الناس اللي حواليه، بيشد نفسه كده بعيد عن كل حاجة، عن الجروبات اللي كنتوا متعودين تتقابلوا فيها، عن المكالمات الكتير اللي كنتوا بتعملوها مع بعض، عن اي نشاط ممكن يكون بيشترك فيه قبل كده. هو مش عاوز كده خالص، هو عاوز يقعد لوحده مع نفسه، يقيم حاله كده ويشوف حل لمشاكله. فاحنا نقدر الحته دي وما نحاولش نلح عليه كتير ونقول له لا لازم تخرج، لازم تكون في وسط الناس، ما ينفعش تقفل على نفسك كده. الكلام ده بيزود الحاله بتاعته وبيخليه ينغلق على نفسه اكتر واكتر، لان هو كده ابتدى يحس ان هو فعلا في حاجه مش مظبوطه فيه، وان الناس كلها واخده بالها ان هو في حاجه مش مظبوطه. احنا مش مطلوب مننا نعمل كده خالص، نسيبه لحد ما هو لوحده يخرج من الحاله دي. احنا بس نكون جنبه ونحترم رغبته في العزلة دي، نخليه في حاله كده، ولو طلب مننا حاجة نعملها له، وبس نسأل عليه من وقت للتاني عشان بس يحس ان هو مش وحيد فقط. ما نحاولش بقى ان احنا نحسسه اكتر ان هو بيعمل حاجة غلط، ان هو قافل على نفسه كده. لا خلاص، نقول له لا مفيش مشكلة خالص، خد كل وقتك لحد ما تحس ان انت عايز تشوف الناس تاني وعايز تبقى في وسطهم. كده احنا بنساعده اكتر. 3، برضو من ضمن خصائص المرحلة دي ان الشخص ما بيبقاش لا عايز يكلم حد في التليفون ولا عاوز حد يتصل عليه، وممكن كتير جدا التليفون بتاعه يفضل يرن مليون مرة ونفس الشخص بيحاول يتصل عليه وهو ما يردش عليه خالص. مطلوب مننا بس نقدر الحالة دي وما ناخدش الموضوع على قلبنا كده وناخده بطريقة شخصية. هو مش قاصد انت بالتحديد، هو مش عاوز يتكلم مع حد خالص، ولا انتوا ولا اي حد تاني، حتى لو كنتوا انتوا اقرب شخص ليه. فما فيش مانع ان احنا كل شويه نحاول تاني نتصل عليه لحد ما هو يقرر ان هو يرد علينا. خدوا الناس بهدوء يا جماعه، وحاولوا تستوعبوا الحاله النفسيه اللي بيمروا بيها. مفيش مشكله خالص ان انتوا تتصلوا مره واثنين وثلاثه لحد ما يرد عليكم مره منهم. ما نقولش لا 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 ده ما بيردش خالص، او دي مش معبرانا يبقى احنا مش هنعبرها خالص. لا، احنا مش عارفين الناس مر بايه، ندي لهم عذرهم وندي لهم مساحتهم ونقدر اللي هم فيه. يمكن في حاجه احنا ما نعرفهاش وهم مش قادرين يحكوها لنا. لما الدنيا تصفى خالص اكيد هنكتشف كتير قوي من الظروف اللي خلت الشخص ده ما يردش علينا مرة واثنين وثلاثة. 4، ممنوع تماما نقول للشخص ده ايه ده انت مكبر الموضوع كده ليه، هي ما كانتش تستاهل خالص اللي انت بتعمله ده هو لو جه وحكى لنا يعني. اكتر غلطة ممكن نعملها احنا كده بنضر الشخص ده ضرر رهيب جدا، لان احنا بنبين له ان مشاعره دي كانت اوفر قوي وان الموضوع كان ابسط من كده بكتير. انت في ايه يعني واخد الموضوع بزيادة قوي، وان اللي قدامه ده ما بيقدرش مشاعره، ان هو شايفه تافه، لكن هو بالفعل الموضوع ده بالنسبة له كبير قوي. كل شخص بيختلف عن التاني، الحاجة اللي انت ممكن تشوفها قليلة وعادية جدا ممكن تكون بتأثر في نفسية الشخص التاني بشكل ما. فدورنا احنا ما نحقرش ابدا من اي شعور بيمر بيه الشخص ده،
لا، نخليه براحته كده ونحاول نسمع ونتفهم اللي هو بيمر بيه بدون ما نحقر من احاسيسه، وبدون ما نديله احساس ان هو تافه واللي بيفكر فيه دي حاجه عبيطه جدا. ايه يا عم التفاهه اللي انت فيها دي؟ كده بنضره اكتر، بنخليه ينغلق على نفسه اكتر، وحالته النفسيه بتسوء اكتر. واكيد احنا الناس اللي يهمونا مش عاوزينهم ابدا يمروا بالمرحله دي، بالعكس احنا نفسنا نساعدهم. واكيد الناس اللي بيهمونا احنا مش عاوزينهم ابدا يمروا بالاحساس ده، لان احنا في الاخر نيتنا ان احنا نساعدهم. وحتى لو بنعمل ده بنيه سليمه، ارجوكوا توقفوا فورا وحاولوا تقدروا الظروف اللي بيمر بيها الشخص ده، وتعاملوه يا جماعه على قد عقله. ومفيش مشكله ان احنا نستوعب الناس اللي حوالينا في الظروف اللي بيمروا بيها. واتمنى ان انا كنت فدتكم، واي حاجه قلتها دلوقتي ساعدت اي حد فيكم يفهم شخص عنده اكتئاب بيفكر ازاي، وازاي الطريقه اللي ممكن نساعده بيها ونقف جنبه بيها. واستنوني الحلقه الجايه من كلام الهام، وجايه لكم مواضيع تانية اهم واهم. استنوني.